السعادة والسرور، وفي مواقف البهجة والكبور تتدفق المعاني لتصنع طالبا من أهازيج الفرح وترانيم النشوة. الآن مع قصيدة الشعرية: فإنه يطيب لي ويشرفني أن ألقي أمام حضراتكم هذه القصيدة المتواضعة والتي أعبر فيها عن مشاعر أبنائنا الطلاب، كما أعبر فيها عن مشاعري ومشاعر زملائي الأعزاء، وذلك بمناسبة شفاء خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه. وعودته سالما معافى الى ارض الوطن، وهي بعنوان اخفق شموخا. اخفق شموخا ورفرف ايها العلم، واكتب ملاحم مجد أيها القلم، وانظم قصائد فخر واستهل بها شعبا ومملكة تسمو بها القيم، وارفع جبينك إن العز في وطن حيث الشريعة والإسلام التزم. اخفق شموخا ورفرف ايها العلم، واكتب ملاحم مجد ايها القلم، وانظم قصائد فخر واستهل بها شعبا ومملكة تسمو بها القيم، وارفع جبينك ان العز في وطن حيث الشريعة والإسلام يلتزم. واحمل إلى وطن الأمن، يا رب تمم بهذا الفضل نعمتنا، واحفظ أبا متعب ما هبت النسم، يا رب تمم بهذا الفضل نعمتنا، واحفظ أبا متعب ما هبت النسم، يا رب إنك قد أعطيتنا نعما، يا رب إنك قد أعطيتنا نعما، جل العطاء وجل الواهب الحكم. حمدا وشكرا لرب البيت نرفعه، أن قد حبانا بمن أعطوا وما حرموا، من باحة العز من صرع أشد لنا، نهدي المحبة عبد السيد يضطرم، من باحة العز من صرع أشد لنا، نهدي المحبة عبد السيد يضطرم، لقائد الشعب حيث الشعب مغلده، وفي المحبة كل الناس قد نعموا. هذه إهامة، هذه إهامة قد أهدت سرايتها، هذه السراج وذي الأرياف والقمم، ومن أمير لنا صغر محبتنا. ومن أمير لنا صغر محبتنا، ومن أمير سما تعلو بنا الهمم، يا خادم الحرمين حبك خالق بين الأنام، يا خادم الحرمين حبك خالق بين الأنام، وهذا الحب ما كتم، إذا تبسمت كل الشعب يبتسم، واستلمت فكل الناس قد سلموا. كم شفت صرحا
وكم أرسيت من أسس للعلم والمجد بين الناس تحترم، وكم نصرت حقوقا عز ناصرها العرب تعرف ما أسقيت والعجب. وكم نصرت حقوقا عز ناصرها العرب تعرف ما أسقيت والعجب. وكم منعت عياض الدين من عبث، وكم منعت عياض الدين من عبث، وكم رفعت منارا للهدى علم. يا قائد الشعب، يا تاج الملوك، ويا رمز الوفاء، لأنت العلم والحلم. يا قائد الشعب، يا تاج الملوك، ويا رمز الوفاء، لأنت العلم والحلم. عهدا إليك بأن نوفي بذمتنا، عهدا إليك ففي أعناقنا الذمم. لقد فتحت لنا أبواب عزتنا، وفي الطب الخير لا عذر ولا ندم. إنا عزمنا بأن نبني حضارتنا ونبلغ